احسن ماسك تقدري ديريه لوجهك طبيعي 100%، او غسول اللي كيكون باوراق السدر. البنات السدر راه معروف الفوائد ديالو للوجه، اولا كاين اللي كيدوش به كيغسل به الذات ديالو كاملة، لانه هو زوين وفيه منافع كثيرة ومذكور في القران. هذا راه شي حاجة طبيعية وزوين بزاف للوجه. كتاخذوا السدر اولا اوراق السدر، الا خديتوهم هكا اوراق من الاحسن حيدوا منهم غير الشوك وطحنوهم، طحنوهم هكا كيوليو بحال هذا الشكل هذا بودره. كتاخذوا القياس اللي غادي يكفيكم هكا الوجه ديالكم، نتوما غادي تخلطوه باش ما بغيتو، اما بماء الورد اولا بماء زمزم اولا بالماء العادي. حنا ما غاديش نصعبوا حيت كاين ما يكونش عنده ماء الورد، كاين ما يكونش الماء زمزم. هادو في حاله توفروا عندكم، ما توفروش عندكم غديروا الماء العادي اللي كتشربوه. غادي تاخذوا واحد شوية، نديروا واحد الطبسيل هنا لتحت، غتاخذوا واحد شوية القياس اللي غادي معلقه كديروه في يديكم هكا صافي، وكتزيدوا عليه الماء الكافي، غير ديروا الماء باش غديروه مرة واحدة صافي. وكتبداو تزل عليا معليش، كتبداو كتخلطوه هكا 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 في يديكم حتى كيطلق واحد الرغوه، كيطلق لكم واحد الرغوه مباشرة. كثرت مباشرة كتابليكيوه على الوجه ديالكم البنات. غزال شي حاجة نجمعو. هانتوما الرغوه، هانتوما تشوفوا الرغوه اللي غادي تكون. نجمع حتى هذا اللي تزلع بالماء ديالو. المهم ما ديروش الغلط ديالي، انا كثرت صافي. كتبقاو تخدموا هكا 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 بيديكم حتى كيطلق واحد الرغيوه بحال شي غاسول اصلا هو طبيعي. المهم غير خدموه مزيان بيديكم البنات. نزيد نهز هذا. المهم كيف ما قلت لكم ما ديروش الغلط ديالي، انا كثرت لان راهو كيطلق. شفتوا صافي، وكديروه على الوجه ديالكم. انا غنديرو مباشرة. بسم الله. عرفتو غزال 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 عن تجربه. انا في البرد ما كنتش كنديرو، غير العكز وصافي، مع كيكون الحال بارد. دابا منين بدا كيسخن الحال صافي، الواحد كل يومين 3 ايام يدير، المهم نديرو 2 مرات في السيمانة من الاحسن. غزال البنات، غزال رائع. نص زلعناه ونص درناه ماشي مشكل، ولكن الفوائد ديالو كثيرة وزوينه. البنات اللي عندهم الحبوب في وجههم، اللي الوجه ديالهم فيه les taches، غادي تبقاو تبان لكم النتيجة مرة على مرة. غير هو خذوا السدر من الاحسن اوراق وعاد طحنوه كيف ما درت انا. تقدروا ديروه 2 مرات في الاسبوع، شي حاجة زوينة، شي حاجة اللي غادي تنفعكم. كيطلق واحد الرغوه، شفتوا كيطلق بحال لاموس صافي. كدهنيه في وجهك وخليه حتى كينشف هكا هكا، غادي تستافدي من الفوائد ديالو بزاف.